اهلا بيكم في قناة جينيوس هات تاروت. النهاردة هنشوف التوقعات العاطفية لبرج الجدي ليناير 2024. خلينا نشوف. هنشوف بقى ايه برج الجدي اخباره ايه. مهم. مش عارفة شايفين كل الورق، انا هحاول ابينه على قد ما اقدر. مهم. هي برج الجدي. واضح ان العلاقة، انت في علاقة اصلا او كنت في علاقة كان فيها مفاجآت. أم، انت كنت في علاقة كان فيها احداث كتير ومفاجآت كتير، وكنت تقريبا مش ماشي فيها على مزاجك. كانت زي علاقة فيها دروس، واتهدت كلها بسبب ان هي اتبنت على اساس غلط، او على اساس يعني كان في حاجات خبيتوها كتير على بعض، ما كنتوش صراحة مع بعض. ففي الاخر بنوصل ان العلاقة كلها بتتهد. بس واضح ان كانت اكتر حاجة في العلاقة دي انها آه يعني كل اللي حواليك او امنيات الاخرين بتأثر على آه على قرايتك، على سوري، على قرايتك ايه بتأثر. بس يعني امنيات الاخرين بتأثر عليك. دايما بتحاول تعمل لهم اللي هم عايزينه، تشوف مين عايز ايه، رغم ان انت كنت واعي وعارف ان في حاجة غلط، وان انت ما ينفعش تفضل عايش كده، بس انت كنتش تاخد اكشن. بس فكانت علاقة تعلق. آم، هو انتوا دلوقتي ممكن تكونوا منفصلين. آم، بس واكتشفت حاجات كتير فيها وعرفت حاجات كتير فيها. انت الاول حاولت كده تتأقلم على العلاقة، معرفتش، حاولت تتغير معرفتش في الاخر. بص، هي كانت العلاقة دي علاقة تشافي. ممكن يكون كان فيها العلاقة دي كان فيها طرف تالت وانت عرفت متأخر، او حاجة اكتشفتها مفاجأة، كانت مفاجأة بالنسبة لك. يقولك this situation is involved marriage، يعني ممكن كان في حد فيكم متجوز وانت ما كنتش عارف، او راح اتجوز عليك مثلا او كده وانت ما كنتش عارف. آم، بس هي العلاقة دي كانت جاية عشان تتوازن، بس فانت يعني بقيت دلوقتي اللي هو ساعات بتحن للماضي، ساعات بتحس ان انت وحشك الشخص ده، بس في نفس الوقت انت مش قادر تتغاضى عن اللي هو بيعمله، مش قادر تسامح قوي. حاطط، رغم ان انت بتقعد تبص على الصور بتاعته، بتقعد تفكر ان هو لو كان الدنيا مشيت كنا عملنا ميموريز وذكريات جديدة. بتقعد بتحن للماضي، بس انت برضو عقلك هو اللي شغال. عقلك هو متوازن بين العقل والعاطفة، واللي هو وان انت مقرر ان هو اللي مش هيخدمني ومش هيبسطني، واللي هو هيتعبني انا هقطعه من حياتي. انا مش هكمل في علاقات سامة، ومش هكمل في علاقات بتضرني. آم، فواضح ان في شهر يناير ان الشخص ده هيظهر تاني فجأة، وهيبقى في بينكوا كلام، في صف دين، في تبادل مصالح. في ممكن يكون الشخص ده انت عرفته من خلال الشغل او العمل او كده، بس هو عايز يقعد معاك ويتكلم معاك من القلب للقلب. heart to heart conversation. ف... فانت محتاج في الوقت دوت انك لما الوقت ده يجي وان هو يكلمك، فانت عايز يقعد يتكلم معاك، لازم تتكلم بصراحة وتقول انت مشاعرك ايه وافكارك ايه. بس هو هيبقى جاي عايز العلاقة دي من طرف تالت، يعني ان الطرف التالت هيفضل موجود مش هيروح. بص، هو من ناحية بيحبك فهو بيحب، بس هو واضح ان هو بيوزن الامور بعقله شوية. بس هو شايف برضو ان ان انتوا مع بعض القفل ومفتاحه.
آه وان هو محتاج يقرب لك تاني، وان انت الوحيد اللي بتفهمه، انت الوحيد اللي عندك المفاتيح بتاعته، انت الوحيد اللي بيحس بالحب والاحتواء من ناحيتك. وعايز يطور من العلاقة دي، وعايز يوسعها. فانت محتاج ان انت تعرف حاجة وتحدد من دلوقتي انت محتاج ايه. بص، هي العلاقة دي واضح ان هي علاقة باست لايف. العلاقات عموما الباست لايف بتبقى صعبة، فيها اطراف تالتة، فيها معتقدات مختلفة، فيها مشاكل عشان تشفينا، عشان ومع ان الانجذاب، وتعرفها ازاي ان الانجذاب فيها بيبقى قوي جدا ما بينكو. ده الشخص الوحيد اللي بتحس ان انت مبسوط وسعيد معاه جدا، مهما كانت الظروف، ومهما كانت الأعباء، ومهما كانت اختلاف الشخصيات، تبقى طاير من الفرحة معاه. بيبقى الشخص ده دايما بيشجعك، مش بيحبط منك، بيشجعك وبيبقى عايز يشوفك أحسن. ممكن في الأول العلاقة بيبقى فيه غيرة كده، بس في نفس الوقت هو بيبقى مبسوط لك لما بتنجح وسعيد بيك يعني. فبيبقى فيها انجذاب كده وتوائم ما بينكو مش مفهوم ومتعرفش توصفه. فهي واضح ان العلاقة دي اسباس لايف. ازاي بقى بتيجي ان احنا بنتقابل تاني وبنتفق ان احنا هنعلم بعض دروس قبل ما نبقى مع بعض تاني او يونيون. فبيجي بقى ايه، كل واحد تبقوا انتوا بتعكسوا لبعض نقط ضعفكم، بتعكسوا لبعض النقط المؤلمة عندكم عشان تتشافوا منها. انت دلوقتي يا برج جاي في حالة توازن كويس، بس برضه عندك حيرة وريبة كده. فالشخص ده واضح ان هو عايز، ممكن يكون في حد ما بينكم، ممكن ما يكونش طرف تالت. ان يعني الناس اللي ما عندهاش طرف تالت وعارفين ان هما ما فيش طرف تالت، وان الشخص ده مش متجوز، يبقى هو في صديق دخل ما بينكم. بس هو هيستعين بيه، مش دخل بينكم بطريقة وحشة، اللي هو هيستعين بيه ان هو يصلحكم ويجمعكم مع بعض. بس فانت في الحالة دي محتاج، انت بتحبه يا برج الجدي، ومحتاج ان انت تكمبرومايز. ولو انت شايف ان انت اللي غلطان، انت محتاج تستعين بحد ان هو ايه ask for help from others، حد من صحابكم او حد من الناس اللي حواليكم، ان هو يساعدكم ان انتوا تتقابلوا او تتصالحوا. وده الوقت المناسب، it's the perfect timing دلوقتي ان انتوا في يناير ان انتوا يحصل الكومبرومايز دوت. وانت محتاج تتفاوض، ولا طريقتك ولا طريقته، انتوا محتاجين تتفاوضوا كده وتلاقوا حل وسط ما بينكم، لان انتوا بتحبوا بعض. طيب خلينا نشوف حبيب برج الجدي مشاعره ايه تجاهه. حبيب برج الجدي مشاعره ايه؟ واضح ان هو زعلان قوي. بص، هو زعلان قوي منك، بس هو يعني انت وحشه قوي. انت وحشه قوي وحاسس ان انت امنيته، انت الحاجة اللي عايز يوصل لها، انت الحاجة اللي هو عايز تبقى معاه على طول. بس هو مش بيعرف يبين ده، هو شخص ما بيعرفش يبين ده. بس بسبب الناس المتجوزين او في علاقات تالتة، فده عشان هو متجوز، فهو ممكن يكون مش عارف يجي يعمل ايه، يعني هيقنعك ازاي ولا هيقولك ازاي الكلام ده. بس هو بيشوفك نصه التاني، وان انتوا محتاجين تلاقوا حل وسط وتوازنوا في القصة دي. طيب خلينا نشوف عايز يقولك ايه. عايز يقوله ايه. ولو انت اللي متجوز يا برج الجدي، انت محتاج مش تتكلم معاه تتفاهم معاه، مش كل حاجة اللي هو زي ما انا اقول وزي ما انا امر وزي ما انا اعمل، عشان عارفه ان برج الجدي بيبقى عنيد قوي وشخصيته قويه، مبيبقاش عايز يتفاهم. فيبقى انت اللي محتاج انك تتفاهم، وما تعتمدش على ان انت شايف ان هو بيحبك وان هو عايزك. ما تعتمدش على كده، لان لو هو بيحبك النهارده ممكن الحب ده يروح بكره، فاهمني؟ فما تعتمدش على دي ان انت هتعرف تمسكه من نقطة ضعفه، لان واضح ان الحبيب شخصيته قوية، مش من النوع اللي بيتمسك من نقطة ضعفه. فخلينا نشوف عايز يقولك ايه يا برج الجدي.
بيقول لك I'm not the same person. هو بيقول لك I'm not the same person، يعني معناها ان هو اتعلم من الدروس بتاعه العلاقه ديت، وان هو بقى مختلف من بعدك. ان هو بيقولك ان هو عايز ياخد بالك منه ويبقى دايما جنبك ومعاك، وان هو عايز ياخد باله منك زي ما انت دايما كنت بتاخد باله منه، وان هو بيتمنى ان هو حتى يقابلك صدفة في اي حتة ويشوفك، عشان بس هو وقته واضح انتوا ممكن يا اما هتتقابلوا صدفة يا اما حتى او اللي هي الصدفة اللي هي مترتبة دي هيبقى حد من صحابكوا هو اللي مرتبها. فيا ريت يا برج الجدي تراجع نفسك وتحاول تتفاهم كده وتكمبرومايز، يعني وبلاش عند، لان انتوا شكلكم بتحبوا بعض قوي. ماشي، شكرا يا برج الجدي. ودي كانت قراية يناير ل2024، واكتبوا لنا ايه رأيكم في التعليقات وايه اللي حصل، عايزين نعرف القصة. شكرا، باي باي.